لماذا لم ينزل الغيث لحد الساعة؟ لم ينزل الغيث باختصار شديد لأننا نعصي الله عز وجل. قرأت قصة منذ فترة وسأرويها لكم، حيث وقف موسى وبني إسرائيل ليصلوا صلاة الاستسقاء، فبعد ما صلوا ما نزل المطر، فسأل موسى الله عز وجل، فقال الله عز وجل: لم أستجيب لك ولم أستجيب لمن معك، فبينكم عبد يعصيني منذ 40 سنة ومنعت المطر من السماء. فذهب موسى لبني إسرائيل وقال: بينكم عبد يعصي الله منذ 40 سنة ولم ينزل المطر حتى يخرج. فعرف العبد نفسه، فقال العبد بينه وبين نفسه: يا الله، لو خرجت فضحت، فما أمامي إلا أن أتوب لك. يا الله، اغفر لي واسترني. فنزل الغيث. فقال موسى لله عز وجل: لم يخرج أحد. فقال الله عز وجل: اسمع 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 اسمع, اسمع. نزل الغيث بفرحتي بعبدي الذي عصاني 40 سنة. فقال موسى: دلني عليه لكي أفرح به. فقال الله عز وجل: اسمع اسمع بارك الله فيك. فقال الله عز وجل: سترته 40 سنة، أيوم يتوب إلي أفضحه. يا الله، القصة وما فيها يا أحباب رسول الله. كي ينزل علينا الغيث فعلينا بالتوبة، وعلينا بالانكسار، وعلينا أن ندعو الله عز وجل بقلوبنا لا بأيدينا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبته واستجاب.